خسارة مكان بالجمال ده تدب فيه الحياة شهرين بس في السنة. خسارة انه ما يسعناش كلنا. مين ما يحبش يعيش هنا طول السنة؟ مدينة العالمين الجديدة معمولة بالظبط عشان كده، والحقيقة كل مرة بعدي من قدامها بنبهر. في مدينة العالمين الجديدة كل حد معمول حسابه، في السكن، في الشغل، مدارس وجامعة، مستشفيات، نوادي، ترفيه. الهوا هنا أول أطفى، محدش شمه قبل كده. فوق كل ده حياة حلوة ورايقة. في مدينة العالمين الجديدة آلاف المصريين بيشتغلوا ليل ونهار، عمال ومهندسين وصنايعية تحسهم فخورين باللي بيعملوه. بيبنوا في أرضهم، بيبنوا بلدهم عشاني وعشانك. العالمين الجديدة مدينة من ضمن مدن كتير بتبني في كل حتة في مصر، وكلها مشاريع بتزود فخرنا ببلدنا وتأكد لنا إن بكرة في مصر أحلى. أيوة أنا من البلد دي، مش بس تاريخنا عظيم، بص المستقبل شكله إيه. شوف مصر وجمالها، مصر حقيقي كبيرة. أهلا بيكم في العالمين الجديدة. العالمين الجديدة هتنور بيكم.